لك شنو هذا اللحن؟ بس لا لحن ملك العظمية. والله خطية، لا ما معقولة. هذا الحيوان يروح يدور على الحال من اليوتيوب، طيح الحظ نوب التكتلك مسوي روحه رابر. يلا حيوان مثل كل مرة استقبل حرقة لحنة كرعن. والله خلينا نشوفه شي مضرب. اسمع مني هاي الكلمة، مقتدى اليوم ما عدمه، طلعنا شوية سان حاسب نفسه صاير زلمة. تنشب لك يا غبي، كلامك ما بي معنى، شوف لحنك يا حيوان شلون بسهولة احرقه. شو يحكي بالطوائف هو منو البدا بيها، انتو البديتوا بيها والكل شاهد عليها. يلا احنا ما علينا، خلينا نحرق لك لحنك، ورا ما نحرق لحنك بقرب زبالة نجمرك. يا مالك من تغني قل لي ليش انت متجمع، كلامك ما مفهوم شو مقهور والعين تدمع. شو تحكي بالمراجل وانت تخاف من خيالك، من يوم اسمي يمك تركض وتعوف انا عالك. يا مالك انت جاهل وتبقى بنظري فاشل، يا ابني عب شغلات الراب روح ارجع للفلافل. ما حيوان ما ترتاح الا تنهان، صار بيك مرض. مالك يا ابو الفلافل اصفر لفظ الجاهل، وجدتك هذا الفاشل حرقته. لك انت واحد جاهل اصفر يا ابو الفلافل، ترى 200 على رقعه. مالك يا ابو الفلافل اصفر لفظ الجاهل، وجدتك هذا الفاشل حرقته. لك انت واحد جاهل اصفر يا ابو الفلافل، ترى 200 على رقعه. ابو الفلافل ارتاحيت هسه من هني ما ترتاح الا تنهان. جوان صرنا طايفين احنا هسه، مو تريدون تغلطون علينا واحنا نتفرج عليكم، مو طايحين الحظ. انا على والديكم والله، انا على والديكم. وين ماكو واحد ماكله القلق. ما لنا شغله، تعال استلم حلقة اللحن الثاني يا كديش ابو الفلافل. شوف الحيوان غير مقهور من عندي، قهر نازل بلحنين لعد قد مضغوط من عندي. والمشكلة انه فوق الضيم كليته اللحنين اثنيناتهم انحرقتهن. يلا حيوان ابو الفلافل اسمع وتعلم من استاذك. نحرق لحنه ابو الفلافل ونخليه مثل الجاهل يبكي، يحاول يتحداني وهو ما عنده ربع فني. نحرق لحنه ابو الفلافل ونخليه مثل الجاهل يبكي، يحاول يتحداني وهو ما عنده ربع فني. يلا اصبر يا ارنوب بعد هاي الكسرة توب، يلا اركض يا ابو الفلافل لا انيجك من زبزوب. ابو الفلافل تيه دربش ما يحكي من عالة ضربه، خاطي الولد تعقد عد روحه عايش بغربه، يدخل ويا ساعة دي ابو الفلافل الغبي، يعرف روحه ما يقدر لي ليش بكرامته يضحي. شو يحكي بالطائفيه ويدافع لاهل الغربية، خلص روحك يا ابن القحبه انت وجارها والعظميه. لحنه ابو الفلافل ونخليه مثل الجاهل يبكي، يحاول يتحداني وهو ما عنده ربع فني. نحرق لحنه ابو الفلافل ونخليه مثل الجاهل يبكي، يحاول يتحداني وهو ما عنده ربع فني.